الاولاد السلام عليكم. راني عاود جيت دور البوبينه يا صحيبي، ان شاء الله راكم ملاح. انا راني bien الحمد لله. راهي الشتا طيح. نديكم ان شاء الله في رحله جديدة. رحله جديدة. خرجت اليوم السبت 22 ماي، السبت 22 ماي على الساعة 7 صباحا بتوقيت غرينتش. وراني رايح لواحد البلاصة معروفة اسمها فالونسيان، بعيدة على باري 200 كيلومتر هكذا. راح نديرو جولة كبيرة هاد الخطرة بال vélo، اكثر من تاع العام اللي فات. العام اللي فات درنا 950 باري مارسي، هذا العام ان شاء الله بالك فيها 1000 وشوية صرف. راني خرجت الصباح اليوم، ما صورتش الصباح كي خرجت parce que كان شوية ريح شوية شتا، كنت مزروب باش n'éviter ال mauvais temps هذيك. donc راني قريب ندير 100 كيلومتر ملي خرجت الصباح حتى لدوك، راني قريب ندير 100 كيلومتر. كي ندير 100 كيلومتر راني نصور لكم كنا راني exact. و باش ما الانسان ما يكذبش، ما خرجتش من باري، حكمت ال train في باري، رحت لبلاصه اسمها كري، واحد نص ساعة على باري في ال train. من كري بديت ن pédaler حتى الفالونسيان هذه 175 كيلومتر باش n'éviter circulation في باري باش تخرج من باري زوج سوايع بزاف، كرهت هذيك باري. donc من كري حتى الفالونسيان 175 كيلومتر، ومن فالونسيان ان شاء الله بروكسل، من بروكسل اندوفن la Hollande، من اندوفن زفول فو كيف كيف la Hollande. وكي نلحقوا لزفول هذه المنطقة، هذه البلاد هذه جاية في la Hollande، نقول لكم واش هو ال plan deuxième. هذا ال plan الاول. هكذا هذا ال plan الاول. ال plan B كي نوصل la Hollande الفوق خلاص زفول، هاني نعطيكم ال plan B كي رشد النقاز. هايا للملتقى، تعودنا معاكم حتى حشتيوه ماناش حابسين، والله ما تحبس. فريشكا فريشكا. هاي خوتي وين راني؟ طريق هايلة شابة، راح تشتيوه شام خاني قريب ندير 100 كيلومتر. voilà هايلك شوية ريح، هايلك 99 97 دوك نغلقوها 100 كيلومتر الأولى. هايلك 100 كيلومتر الأولى راحت، مازالت لي 75 كيلومتر نلحق الفالونسيان. 75 كيلومتر صافي، واحد 3 سوايع هكذا، 3 سوايع ونص. ايا هاي وين راني؟ راني في ال département تاع ال Nord، département جديدة ال Nord. هاي ديك عروسة الميدان دلالي. تبعونا تبعونا ما تخافوش، هاو جاي جديد. هام les éoliennes قد منهم هادو، الله يبارك. كي تقرب ليهم من البعيد ما يبانوش مليح، بصح كي تقرب ليهم بيها يا خا. شتاو الريح، معليش صامدون الى الامام. لحقنا هاد البلاصة واحد ال village. Prendre légèrement à droite sur rue du Général de Gaulle, puis prendre à droite sur rue des Bouchers. اي قالت لكم دوروا à droite، ها هي دور à droite. ها سيدي راني في بلاصة اسمها كومبغي، كومبغي بقات لي 30 كيلومتر على فالونسيان. الشتا هلكتني الشتا، المهم ما كاش الريح، انا الشتا normal. ناكل deuxième plat، كليت هذا وين عندي واحد الساعة ونص كليت، تلقيت واحد توانا algérien هنايا في هذه البقعة هذه، ناكل عنده morceau ونطلع. بقات لي 30 كيلومتر ça va، 4 5:30 6 نكون ثم، نروح وحده وحده دوك صاي. هاي ليك ال vélo راه. Sandwicherie حلال. Voilà، ناكلو ونقلعو Valenciennes ان شاء الله. ايوا، الحمد لله، لحقنا بسلام Valenciennes. انا لحقنا ل Valenciennes يا شيخ. هذه هي la gare Valenciennes. La ville ما كان دير الدورة في la ville، ما كان والو خو. نشوفو وين ناكلو ونرقدو، ناكلو ونرقد. ندير لكم دوره في la ville، دوره خفيفة برك باش ما تزعفوش علينا. هاي ديك la gare Valenciennes، ما نقدرش ندير ال zoom. هاي راهي 7:15، من 9:30 تاع الصباح ل7:15. هاي ليك 160 كيلومتر وشوية صرف. هيا هنا la ville، زعما هذا هو القلب تاع la ville تاع Valenciennes، hôtel de ville pardon، la mairie. هاي اللي كنا راهي. ما حبيتش ندير فيديو هنايا parce que ال pavé يقربع كاع بال vélo، ما نقدرش، ما كان والو، بقعة بقعة خو، ما فيها والو. اصبر شو نمشي لكم شوية. Oups، هذه هي la place تاعهم، place de l'hôtel de ville. ما كان والو، هم يغلقوا الحوانت. صحيح 8، مازال ساعة couvre-feu يبدا. المهم خوتي، ما نعطيها نتعشى l'hôtel، الرقاد. هيا غدوه ان شاء الله direction Bruxelles. الولاد، صباح الخير عليكم. فوتنا الليلة في Valenciennes. البيسكليت، كريت une chambre في site Airbnb، 35 اورو، 35 اورو، chambre خفيفة هايله، 35 اورو. شميسه اليوم، هاي ال matelas، télévision، 35 اورو برك، شوفاج. الحال راهو شباب، بصح يتبدل من بعد هكذا. Bon، الوجهة بلجيكا، بروكسل. Voilà site Airbnb، فيه les hôtels رخاص، 35 اورو. باش نعبر، ماشي les hôtels، façon particulier، عنده كاش chambre يكريها لك و تبات ليلة وتروح. عندك دبابة، matelas لي مانيش عارف تعمل وراك في برج باجي محنس. هيا الوجهة بروكسل، إلى الأمام، بسم الله. هاي الأولاد، السلام عليكم. عودة، خرجت من Valenciennes، عندي واحد الساعة خرجت من Valenciennes. Donc voilà، هاي ليك فرنسا، فرنسا هذه، فرنسا راك تشوفوا فيهم الديار هادو كاع فرنسا، وهاي الحدود، هذه بلجيكا، هاد الدار هذه la Belgique. Même ال goudron يتبدل، شوف. Voilà لبروكسل مازالت لي 4 سوايع. Voilà، هيا الى الامام، بروكسل عيطت، قلبي خرج. يو شحال شابه الطريق تاعهم، piste cyclable هذه. كاين les pistes cyclables partout. Fort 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 fort. نهار شباب، طاحت الشتا، ça va. هي بروكسل مازال 3 سوايع ونص. ديك الخلوي، هاد ال canal هذا شحال شباب، فيه وقيلا 15 ولا 20 كيلومتر، حبش يخلص. روعة، بلجيكا طبعا، زعما طريق لاهولا، طريق بروكسل طبعا. والله روعة، تستمتع اخو، fort. على الولاد، انا لحقنا مدينة Ath، مدينة Ath. قاليش بزاف الحق لبروكسل، حبست باش ناكل في هاد la ville هادي Ath. هي صغيرة، ماشي صغيرة صغيرة، mais مليحة. هيا نروحو ناكلو كش عفسه حلال، مش عارف وين نلقاو الحلال. مساء الخير وصباح الخير، يلا الروعة. دخلنا الوسمة الحمد لله، وصلنا لبروكسل. Welcome to Brussels. Voilà هذيك بروكسل اللي قدام la gare du Midi، غير هنا. نروحو لبروكسل la ville، ندورو شوية، نديرو فيها قهيوة كش عفسة، نريحو. هاي الحمد لله، هانيك بروكسل بالفرنسي وب l'anglais وباللغة تاع الهولندية ال flamand، هاي سيدي، وبالإنجليزية، اسمعي، الألمانية. هيا إلى الأمام، نروحو نتلاقاو في بروكسل ville. ليك بروكسل طحت في واحد ال quartier نور الشام، هاوليك تشوف غير العرب. والله طحت في واحد ال quartier تحسب روحك راك في واسمه واد سمار ولا في الحاميز، والله العظيم غير كليمونسون façon. Voilà ما صبرتش، هاليك شوف السوريين او تشيكن. ها اسواق دمشق، شوف plaque ليه اسواق دمشق، مطعم باب الحارة. ال quartier هذا غير العرب فيه. على الفيسبوك هاوليك فر ابو يوسف مصر، شوف والله العظيم. هاي خالتي زينب راهي دير في المطلوع. هاي ليك الصبيغه ضيح ولا شنو هذه؟ سوريين هذو. هاوليك حلاق، حلاق. هاوليك حلويات، وشنو هذه؟ ضيعه ضيعه ولا شنو؟ انا كاع ضايعين يا حبيبنا. Attention mon ami، هذو كاع سوريين، هذو اغلبية كاع سوريين. مطاعم ال quartier هذا الكرم كاع سوريين. متزارة إسلامية كليمونسو، حلويات ومناقيش، حلب، مطعم البرج، برج بوعريريج، أرا ستة frites omelette. نعاود جيت خالتي، والله ما كفاني الوقت، سمحوا لي ما كفانيش الوقت باش نروح la grande place هذيك تاع بروكسل. راني راح direct عند السيد، راح direct عند السيد، راح نتكسل direct، عييت. نعطيها بركدا، نعطيها بدوش، فاهمين؟ ومن بعد نشوفو كيفاه. انا نقول لكم ليلة سعيدة à l'avance، نقول لكم ليلة سعيدة à l'avance. قولي نشوفوكم غدوه ان شاء الله في طريق واسمها طريق اندوفن ان شاء الله. صباح الخير عليكم. بروكسل، انا خارج من بروكسل، تحشت اليوم، خرجت الكاوي، عندي 130 كيلومتر اندوفن ان شاء الله. Voilà اللي مع صديقي خويا موح. السلام عليكم خويا موح وناس جنات les hommes. والله فيا اليوم بنت عنده وعند الجماعة واسمو، فكرني في اسمائهم، نسيت. خويا احمد بولحيه، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. بات بيتو وناس تقبلوني. موح نروح اخو يسهل كي نلحق ان شاء الله واسمها نعيط لك الحدود ان شاء الله العلي القدير. هكذا على خير، تلاقاو جماعة في الطريق، تلاقاو في الطريق. ربي يسهل صاحبي. الله اخو الله يسهل. هولندا عيطت ان شاء الله. Voilà départ لهولندا. شحال عندك دركا؟ 130 ياك. ربي يسهل. راهي الشتا. تعنا معاكم. ربي يسهل. هاي ضربة حتى لين ندوب. مازالني في la Belgique. دخلت ال quartier هذا شباب بزاف. Enfin بروكسل كاع هكذا، la Belgique عفوا، كاع هكذا. شوف، ما كان لا sécurité لا والو، ما كان لا grillage لا شبيه شبيه، شغل style تاع la Hollande. Bien sûr دوكا راني في ال côté تاع flamand، côté hollandais. مبقاش بزاف نلحق الحدود ليك. الله يبارك، شو الديار، الله يبارك، ما شاء الله، مبنيين بالحجرة هكذا، stylisé bien. روعة الله، روعة matériel الله الله. البلاصة اللي راني فيها والله ماني عارف واش يسموها، parce que مقدرتش نقراها بالهولندية flamand، mais ديار الله يبارك. شتا واش تحبس، نحيت نواضر، نحيت نواضر هكذا خير. عييت، كل 10 دقايق نمسح. شو راني قد لحق الحدود تاع هولندا. العواد والبقر الكباش، la nature يا متعة يا بالكم، متعة، الله يبارك. حتى واحد ماشي وحدي، ما كان حتى واحد. شحال يخافوا صحاب الفيلاوات هنا، يريسبكتيو بزاف والله، غير يشوفوا vélo ينقصوا في la vitesse. في باري عباك كيفاش يعقوب عليك الكاميو. بصح كاين واحد الديار، eh oui، هيا تلاقاو في الحدود، الحدود تاع هولندا ان شاء الله. متعة. صوت العصافير. Eh oui، في الحدود خير. استراحة خفيفة تحت ال pont هنا. الطريقة هادي رايحة كاع مع الواد هذا، شحال فيها من كيلومتر ما تخلصش يا محي. شي تفاح شنو برقوقة ومونجاس بنان، ملاح الفيتامين ملاح. هاي ليك يا بابا، هاي ليك طريق ليك. الله عندي واحد 100 كيلومتر وانا نمشي في الطريق هذه هكذا، ما كان والو. Déjà الفطور ما لقيتش منين نشريه، راني في وسط الغابه، غابه هذه ما باش تخلص. وهاي لك la piste cyclable، من الواد، من الواد، ومن الغابه، ومن الغابه، وانت راك في الوسط، ما كان حتى واحد. جاي حوانت ما كاش باش تشري، ما كاش، لازم تخرج من هاد la piste تدخل la ville. La ville راهي واحد 5 كيلومتر. معليش بصح راني قريب لحق la Hollande، مبقاش بزاف. ها الريح يا ربي وستر، روعة روعة. Dans 200 mètres, continuez sur Boerenstraat. هاي ليك Boerenstraat، راني في Boerenstraat، مازالني في la Belgique. Boerenstraat، راني في Boerenstraat. الطريق هادي والله ما شاء الله يا خويا. روعة. نحييكم من Boerenstraat. الله غير Boerenstraat. راني جيعان ميت والله، parce que ما كاش منين ناكل هنا. مزيان شريت البنان في الطريق وشوية فاكهة، كليت قبيلة كيما شفتو ومازالت لي شوية، لازم ناكلهم مليح. مش عارف وين في Boerenstraat يا سيدي. روح هيا، الله هولندا غير هنا صاي. Continuez sur Boerenstraat pendant 1,5 km. 1,5 km قال لك Boerenstraat. هيا نتلاقاو في Boerenstraat. جاي مورانا عباد ça va يونسوني.